السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين يا حبايب قلبي. عاملين ايه رأيكم بقى في اجواء العيد ديت؟ مش عايزة اقول لكم شهيصتكم سويتكم كل الملاهي اللي احنا رحنا فيها. عايزة اقول لكم يعني العيد ده يعني بصوا بيبقى جميل قوي عشان خاطر الملاهي، والعيد بقى بيحبوا يروحوا الملاهي. انا اصلا بينزلوني بالعافية من البيت، بس اول ما بنزل ببقى عايزة اركب كل المراجيح اصلا اللي في الملاهي. هما طبعا بيحبوا يركبوا المرجحه ديت. عايزه اقول لكم بقى لها هنعمل اكل وهنروح بعد كده الملاهي. عايزه اقول لكم يعني يوم بجد جميل. اتمنى يا رب الفيديو بتاعي النهارده يعجبكم، وانا نهى ودي قناتي. اتمنى تعملوا لايك وتعملوا شير وتشتركوا كمان في القناه عشان كل جديد يوصل لكم. يلا بينا نصلي على النبي عليه الصلاه والسلام. نبدا بسم الله الرحمن ونبدا النهارده يومنا الجميل في العيد. ده يوم من ايام العيد، ده مش الايام كلها، ده كان يوم واحد بس من ايام العيد. وهنعمل كمان الفتة فيه بقى يعني الصبح بعد صلاة العيد. يعني مش عايزة اقول لكم هشهيصكم النهارده، فانتوا كمان شهيصوني. عايزاكم تشهيصوني كتير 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 باللايكات والشير والاشتراك يا حبايب قلبي. بصوا بقى، اول حاجه طبعا واحنا صلينا الصبح صلاه العيد كل سنه وانتم طيبين، وكبرنا تكبيرات العيد. وطبعا اللي ربنا كرمه بالذبح الحمد لله. يعني السنه دي احنا كنا ذابحين السنه اللي فاتت، بس السنه دي يعني ربنا ما اراد. ان شاء الله السنه الجايه ربنا يدينا ويديكوا ويدوا الناس جميعا يا رب. بس بقى كنت جايبه لحمه، شاريه لحمه. لازم اللحمه تبقى كده من ايه يعني فيها ملبسه كده شويه زي ما بيقولوا من السنه، عشان خاطر تديني طعم شوربه حلو بقى، عشان نعمل بقى شويه فته حلوين بقى على المزاج بقى كده. ويكون فيها كمان ماسوره حلوه، تقولي عايزه ماسوره حلوه من الكوع، عشان اللي فيها الكوع دي بيبقى فيها نخاع فبتطلع شوربه حلوه قوي كده. هنا كان معايا كده كيلو لحمه. طبعا انتي الكميه اللي تعجبك بقى، عايزه كيلو، عايزه نص، عايزه 2 كيلو، انتي وافراد الاسره بتاعتك. بس الميه غلي كويس قوي قوي قوي. انا مش مع الناس اللي بيحطوا اللحمه في ميه بارده يقولك عشان طعم الشوربه في الفته يبقى قوي. لا على فكره بيبقى طعمها وحش جدا. المهم حطيت اللحمه بتاعتي في ميه سخنه جدا جدا، وما حطيتش ولا معاها ولا اي توابل ولا حاجه. لما طلعت الرغوه اللي على الوش وشلتها، وبعد كده نزلت بقى بكل الايه الحاجات الحلوه المطيبات بتاعتنا، الراوله والحبهان بقى والكرفس والبصل والفلفل الاسود طبعا اللي لسه طحنوه على ايديا زي ما انتم شايفين. كمان كان معايا هنا كيس صلصه كنت ضرباه كده في التلاجة في الفريزر، العيش شايلاه وحطاه في الفريزر. طلعته هو كمان كده عشان يفك. بعد كده نعمل له طشه التوم بتاعته اللي هقول لكم عليها. هنا بقى كان معايا 3 4 ترغيفه كده، مسكتهم قطعتهم كده مكعبات، وحطيت عليهم معلقتين سمنه كده حلوين، وكمان حطيت عليهم معلقه زيت، ودخلتهم بس تحت تحت في الفرن كده عشان ياخدوا لون حلو خالص. الصلصه بتاعتي هي كمان فكت اهي. عايزه اقول لكم انا كنت ضاربه معاها كمان فلفل احمر اللي هو الرومي ده، بيبقى حلو قوي كمان، بيديها تطعيمه حلو قوي. هنا بقى يلا نعمل بقى الرز بتاعنا. هنعمل هنحط برضو معلقتين 3 كده سمنه، وبعد كده هنحط برضو معلقتين 3 زيت. وبقى انا عملت 3 كوبايات رز. 3 كوبايات رز على 3 4 رغيفه كانوا مظبوطين جدا. بس وهحط معاهم فص ثوم وورق راوله وحبهان وفلفل اسود حصى مش مدقوق ولا حاجه. بس عايزه تستغني عن فلفل اسود لو حاسه لو هو ممكن يعني يخلي لك لون الرز شويه عمل خلاص عادي، بس هو بصراحه بيدي تطعيم حلو قوي. العيش هنا كان طلع معايا، وكنت عايزه اقلبه على الناحيه التانية عشان ياخد وش على الناحيه التانية. عايزه اقول لكم لونه جميل ولونه تحفه وريحته رهيبه. انت ما حطيتيش عليه نوع ملح وفلفل وتوم زي ما انت ما بتحطي. هقول لكم انا هعمل فيه ايه دلوقتي، بس كملوا الفيديو معايا للاخر. بس حطوا لايك اوعى تنسوا يا حلوين. بص بقى هنا الرز معايا غلي اهوت. هوطي عليه بقى التوطيه العاديه بتاعتنا اللي احنا عارفين. دول 3 كوبايات رز. انا ما ليش رز الفته ما بيحبش ميه كتير يا بنات، خدوا بالكم. يعني دوبك بس كده غطيته. هنا بقى معايا معلقه سمنه كده كبيره، ومعايا كمان معلقتين 3 زيت، وحطيت عليهم بقى وخليت كده راس الطماطم الكبيره الحلوه دي كده بعد ما دقيتها. طبعا بحب ادوقها في الفرن كده بتبقى حلوه قوي، احسن ما بحبش بصراحه الكبه. حمرتها كده بقى في السمنه بقى. مش عايزه اقول لكم دي سمنه بلدي فبخليها بصراحه الفته تحفه، بس اي سمنه هتبقى حلوه برده من ايدك وجميله وزي الفل. بعد ما تحمري كده بقى نزلت عليهم بتلات 4 معالق خل كده كبار. واول ما هتنزلي بالخل تدفي على طول على طول تدفي. ونزلت عليهم بالصلصه بتاعتنا. هاخد نصهم هنا للصلصه، هقلب بيهم كده الصلصه بتاعتنا. الصلصه دي انا حطيت عليها كمان على فكره معلقه صلصه كبيره ماشي يا بنات، عشان تبقوا عارفين لونها الحلو ده من بس حطيت بقى نص التوم على الصلصه بتاعتنا، والنص التاني هحطه على العيش. وهو دي بقى التركه الجديده اللي احنا هنعملها النهارده في الفته بتاعتنا الخطيره. عايزه اقول لكم كل اللي هياكل من الفته دي يقول لك الله الله تسلم ايدك على الجمال والحلاوه دي. العيش بقى كان شارب طعم الخل كده بقى والثوم بقى، مش عايزه اقول لكم كان فظيع فظيع، وهو لسه طالع من الفرن. وهرش عليه كمان ملح وفلفل دلوقتي مش عايزه.
والله العظيم العيش ده كان يتاكل حاف كده من حلاوته ومن جماله. عايزه اقول لكم نفس الفكره دي اللي هي الثوم والخل والملح والفلفل، بس هاخد عليهم كمان كبشتين شوربه، هحمر فيهم بقى اللحمه. بس طبعا هحمر اللحمه الاول في سمنه وزيت، وبعد كده هنزل عليهم بالملح والفلفل، وبعد كده هنزل عليهم بالثوم، وبعد كده هنزل عليهم بالخل، وفي الاخر هطفي وهنزل بشويه شوربه. ودي هتبقى ايه التسقيه، الشوربه البيضه اللي هسقي بيها الفته بتاعتي بعد ما احط الصلصه في الاخر. انا هعمل طبقه عيش وطبقه رز، طبقه صلصه، وبعد كده هنزل بقى باللحمه والثوم والخل والشوربه والملح والفلفل على الوش. وبصوا اهو زي ما بقول لكم، العيش بقى سيبته بقى ياخد من تطعيمه الثوم بقى بتاعته كده، والصلصه هناك برضه حطيت لها معلقه صلصه وسايباها تغلي. واللحمه بتاعتنا بسم الله ما شاء الله اللهم بارك كانت تستوي. طبعا اللحمه كل ما تعوز ميه هنزودها ميه سخنه، اوعوا يا بنات تزودوا ميه ساقعه، ميه ساقعه هتخليها تجرمز ومش هتستوي معاكي، وهتقعد فتره كبيره عقبال ما تستوي. ده غير كمان طعمها مش هيبقى حلو. بس خدي بالك عشان ما بتزودي ميه سخنه بتستوي بسرعه، فانت خدي احسن تتهري معاكي ايه وانت بتسوي تقولي نوع اللي قالك لا انا قلت اهو خدوا بالكم. طبعا نزلت بقى بمعلقه سمنه ومعلقه زيت، ونزلت باللحمه زي ما انا قلت لكم انا هعمل فيها ايه. وادي الرز بتاعنا ما شاء الله اللهم بارك، شكله لوحه فنيه ما شاء الله، عسل. احلى لايك بقى الاحلى ايه الاحلى الرز بتاعنا. بصوا الرز ما شاء الله الحبايه بحبايتها عشان ما كترناش عليه الميه. وعايزه اقول لكم كام مفلفل. هنا كمان طلعت حته السمين اللي كانت في الشوربه عشان تديني شوربه دسمه كده، طلعتها كده وقطعتها مع اللحمه. خدي بقى الكميه اللي انت عايزاها وحمصيه او ايه وشوحيها كده مع اللحمه، يعني في الزيت والزبده، يعني اللحمه اللي انت عايزاها دي بقى اللي انت عايزاه. يعني على فكره انا ايديا نضيفه، بس دي كانت حنه انا رسمها على ايديا، حتى لو خدتوا بالكم هتلاقوا في فراشه كده على ايدي. ربنا يا رب يفرحكم بكل حبايبكم. كان عندنا فرح بنت اخو جوزي كان قبل العيد، وكنا بقى راسمين حنه بقى وعاملين تاتو بقى وحركات بقى وكده اهو. بس هنا بقى خلاص كنا بقى طبعا الفته انا قلت لكم انا عملت فيها ايه، بس معلش الحته دي ما اتصورتش بقى، يعني كانوا مستعجلين فالموبايل فصل ما لحقتش بقى اكمل. بس كده اللهم صل على النبي. بقى هنا كنا خلاص كلنا واتغدينا والحمد لله. عايزه اقول لكم الرقايه ما كانتش معانا في اول يوم، ما كانتش من الفته دي خالص خالص، وهي كانت عند تيتا، رحنا جبناها ورجعنا بقى على الملاهي. الملاهي دي فين هنا؟ الملاهي دي في السابع عندنا، اللي في مدينه نصر. سابع مدينه نصر جميله قوي بصراحه، حلوه وتحفه. عايزه اقول لكم لعبوا كل الالعاب لعبوا كل الالعاب. ايه انا كان نفسي اركب المرجحه الكبيره دي، المرجحة الكبيرة دي كان نفسي ألعبها، بس بصراحة خفت منها. يعني مش أنا اللي خفت، يعني هي رؤية اللي خافت. لا يا ماما لا يا ماما هتموتي هتموتي، خوفتني أصلا، جابت لي رعب من جوايا. فروحت واقفة ما رضيتش أكمل بقى اللي أنا إيه أركبها بقى وكده. بس هما كل اللعب يعني شيء نص اللعب، يعني تلات ألعاب اللعب اللي هناك هما حبوا يركبوها. كان في كمان بيت الرعب، بس هما اتخضوا من العيال وهم خارجين، بيخرجوا مره واحده دفعه واحده كده ويخرجوا عمالين يصوتوا، فخافوا قالوا لا بقى وكده. ده هناك كده بقى كان في قاعه وكان في فرح جميل قوي، بس انا طبعا مش من حق اصور العروسه ولا اصور الاهل المعازيم، ماليش دعوه يعني. انا بس حبيت اصور لكم مكان التصوير اللي بيصوروا فيه، اللي هو السيشن اللي هناك اللي بيعملوا فيه التصوير والحاجات ديت بقى كده، كان جميل قوي، والمرجيحه والحركات وشكل القاعه. بس طبعا ما اعرفش اصورها برده من جوه عشان مش من حقي يعني برده كده ان انا اخش على ناس ماليش دعوه بيهم يعني وكده، ده حاجه خاصه بيهم. بس بقى كده ايه بدات بقى ان انا اصور بقى الحركات بقى والحاجات بقى. بصوا شكل القاعه كان جميل قوي بصراحه، تحفه بصراحه. بصوا بقى ما شاء الله المنظر جميل قوي بصراحه هناك احنا وقفنا كده شويه عقبال طبعا ما الملاهي كانت زحمه موت، كانت موت موت. احنا ما اعرفش كنا اول يوم العيد كان زحمه جدا. ده شكل القاعه واسمها، لو حد عايز ياخدها برضو يعني يبقى يسال عليها ولا حاجه. ربنا يفرحكم يا رب جميعا كده. وهنا بقى ايه كنت مشاركه بقى في المكان بقى، كان في زي كافيتيريا كده وكافي شوب كده صغير، كان موجود برضو هنا، كان جميل قوي. بس بصراحه ما دخلتوش يعني فما اعرفش اسعاره ايه. احنا قعدنا في الجنينه بره بعد ما لعبناهم، خرجنا جبنا كراب وقعدنا بقى ايه وقعدنا بره. قعدنا بره كده على الارض. بحب اقعد على النجيله قوي. قولوا لي بقى انتوا خرجتوا فين ورحتوا فين وعيالكم عملوا فيكم ايه، بهدلوكوا في العيد ولا ما بهدلكوش؟ قولوا لي على كل اللي حصل ماشي. عايزه بقى منكم تفصيل كده. قولوا لي ركبتوا ايه وما ركبتوش. بصوا شايفين السلسله دي برضو ما رضوش يخلوني اركبها، هم ركبوا العربيه ديت اللي انتوا شايفينها. الحاجه الوحيده اللي انا ركبتها كانت العربيات. انا كان نفسي اركب السلسله دي برضو وما رضيوش. والمرجحه الكبيره دي بصوا كل شويه تلاقوني واقفه جنبها، يعني هم اصلا بيشدوني من جنب المرجحه وانا واقفه برضو، يعني والله ما انا طالعه انا هقف معاها، انا عايزه اخد دوري.
بس هعمل ايه، مرضوش يخلوني، ركبوا هما دي برضو. وبعد كده بقى طلعنا على السلم اللي انتوا شايفينه دوت. بصوا انا برضو الف الف واروح اقف جنب المرجحه اللي انا كان نفسي فيها. بصوا ما شاء الله كانت جميله. هما طبعا شافوا اللي هي بتاع الدريم بارك بتاع اسكندريه دي، فمن ساعتها هما مرعوبين يعني. ركبوا بقى الحاجات البسيطه اللي هي الهاديه بتاعت العيال الصغيره دي. بصوا بقى شكل السلم كان جميل قوي. ده كده كان زي دور كده تاني فوق اعلى يعني شويه. هنا بقى بصوا العربيه كان عليها زحمه موت والله العظيم ثلاثه. بصوا دقيقتين بس، دقيقتين والزماره بتزمر، دقيقتين والزماره بتزمر. مش عارفه والله كانت بكام، مش عارفه كانت بكام، ب20 او ب25 حاجه زي كده والله. هي دقيقتين على الساعه، دقيقتين بالظبط والزماره بتزمر. بس برضو ركبناها وصمموا ان انا اركبها مع ان انا بخاف منها جدا، بس ركبتها. ده بقى كان بيت الرعب. انا كنت عايزه اخش برضو ومرضوش، برضو خافوا مرضوش يخشوا، وانا اصلا خفت من شكل المناظر دي. انا اصلا بخاف برضو. ما الاول قلت لا اخش ومفيش كده، بس بصوا المنظر اصلا حاجه مرعبه يعني. بصراحه ليه اخش حاجه مرعبه يعني؟ بس فما دخلناش بصراحه بيت الرعب. بس كنا واقفين بقى عمالين نتفرج على الناس وهي بتخش وبتطلع. كان حلو، كان عليه زحمه برضو. ده جديد برضو هناك في الجنينه برضو. انا رحت قبل كده كذا مره ما كانش موجود. بس طبعا هما بقى بيحبوا يلعبوا النطاطه ديت بتاع اللي بتنط ديت اللي هي منفوخه، او دي عشقهم يعني. دي لعبوها مره واتنين وفي للبيبيهات الصغننين وفي للكبار بقى وكده. بس خلصنا بقى رحلتنا في السوبر في الملاهي، ورحنا بقى على السوبر ماركت. جابوا طبعا شويه حلويات بقى ليهم بقى كده. تعالوا اوريها لكم بقى واقول لكم ايه جابوا ايه وانا جبت ايه انا كمان. انا جبت طبعا علبه اللبن حبيبه قلبي اللي انا بحبها ديت. وطبعا دي علبه السمنه الصغيره اللي انا وريتها لكم في الفيديو وانا بعمل الفته. رحت جبت منها الكبيره لان بصراحه طعمها كان حلو قوي. اسمها الدوار تقريبا، حاجه زي كده. ودي بقى نوع المكرونه اللي بحبه برضو جبته برضو. رحنا المحلاوي، رحنا جايبين بقى الحاجات دي وجايين. وجبنا، هما بيحبوا الدونت دي، جبت لهم منهم 4 بس هما ما شاء الله كلوا 2 واحنا جايين. ودوت بقى كوكيز كده بتاع العبد، طعمه تحفه تحفه. ده كان الورقه الزرقاء اللي هو البسكوت الابيض في الشوكولاته. ده كان ورقته زرقاء، ده كان طعمه احلى بالنسبه لي من ده انا كنت جايباه ليا وهم جايبين البينك. ما اعرفش الواحد كان ب 18 جنيه ولا ب 17 جنيه حاجه زي كده. في 6 قطع تقريبا. بصوا دي الورقه بتاعته لو انتوا عايزين تجيبوا مثلا اللي هو الابيض في الشوكولاته ده. انما لو عايزين بقى تجيبوا اللي هو كله شوكولاته يعني الكوكيز شوكولاته واللي عليها وعليها شوكولاته، يبقى هاتوا الايه، هاتوا البينك. دول كده جبناهم. وجبت كاستر وجبت الشيبس اللي هو بتاع ليز دوت كان حلو قوي برضو جميل، والشوكولاته ديت. وجبت البكاوي العسل دي عشان بحطها لهم على اللبن الصبح وكده، تبقى حلوه قوي من هيرو. طعمه جميل بصراحه. معرفش الكيس بكام، مش فاكره بصراحه. مش عارفه ب2.5 ولا ب5، مش فاكره بصراحه والله. المهم يعني انا جبت لهم كذا كيس برضو منه وكده. وبعد كده هو جبنا ايه تاني. الشوكولاته دي كمان كانت طعمها حلو قوي، كانت ب10 جنيه. كانت جميله، او ب10 ونص حاجه زي كده. او ب10 ونص تقريبا. جبت الكاسه بقى عشان نعمل مع بعض حاجه حلوه. جبت من الشوكولاته ديت 2 كده. كان طعمها كان جميل اوي بصراحه، جواها بندق كده وفي كده زي كريسبي كده جواها، فكان جميل بصراحه. جبت برضو علبه الزبادي ديت، هما 5 معاهم واحده هديه تقريبا، كان ب24 حاجه زي كده. كان طعمها حلو، كانت جميله برضو. بس وكده بقى الفيديو بتاعنا خلص. اشوفكم بقى ايه في فيديو جديد